Bonjour la famille، شكون صايم؟ راني صايمة يامات شعبان، تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله. برك ما يبداش يحكمني هذاك الجوع الواعر. انا دوكا راني داخله للصالوني نخدم، عندي لوكات اليوم مع les clientes، مع les abonnés تاعي، مع جيراني، مع احبابي. Après ان شاء الله نبارطاجي معاكم واش درت. ان شاء الله برك يكفيني الوقت باش ندير لكم les vidéos، parce que راني حنخدم وحدي. لي سقساوني وين حنا، في شراقه. ديروا كي تلحقوا l'hôtel دار ضياف، تزيدوا تطلعوا تلقاو اوتيل مادور جديد، قدامو école زينيت. عيطوا في التليفون نقيديوكم وين جايين حنايا. كي قلت لكم راني خدامه وحدي في ال coloration، في l'esthétique et tout. كاين l'équipe اللي تخدم في ال peeling تاع رجلين، في les ongles، في les cils. عيطوا لهم في التليفون باش تشدوا rendez-vous، mais ما على باليش اليوم وغدوه ولا كاين بلاصه. المهم عيطوا وشوفوا، parce que ال carnet ماهوش عندي، راهو عند la gérante. ماينة عني يا بنت الناس، ماينة يا الخاينة، دمهنية وانا مرمي على الجمار، يا العذراء عندك خسرة باينة ويا الخاينة. كاش كيما واحد يدخل لدارو. اوف عييت. حبيباتي هاني دخلت للدار، سمحولي على ال qualité d'image، والله ما عندي الوقت باش نشري تليفون ولا باش نخدم التليفون. قال لي الخدام خليه لي الصباح و récupérer العشيه، وانا ما نقدرش، ما عنديش الوقت. ان شاء الله المهم qualité d'image هديه ما كانت تولفوني بها، ما كانت تقولي وحيده تليفونك واش بيه، ماناش نشوفو فيك مليح. عن قريب ان شاء الله نبدل تليفون. Alors جيتكم وما جيتكمش يديا فارغين، حبيت نهضر على واحد la tisane magique، صح magique، مخدومة بالاعشاب الطبيعية، خاصة بالناس لو حابين يشيانو ولا ينقصوا في le poids تاعهم ولا عندهم problème ياكلوا بزاف. هذه واش دير لهم؟ تكوبي لهم l'appétit، ويقدروا يشوفوا يوصلوا للوزن اللي راهم حابين يوصلوا له. يقدروا يبرديو في الشهر 2 كيلو حتى 4 كيلو عادي. وكي نقول لكم تحبس لكم l'appétit، صح تحبس لكم l'appétit، parce que سقسيت عليها بزاف ناس جربوها تاع Bio Magique. Bien sûr les femmes enceintes، les femmes اللي يرضعوا ما تقدروش تشربوا هاد la tisane، parce que تكوبي لكم l'appétit، وانتم تستحقوا باش تاكلوا مليح وتجيبوا وترفدوا صحتكم مليح على جال الجنين تاعكم ولا على جال الرضيع ديالكم. هاد la tisane مليحة même للناس اللي راهم يديروا sport ولا راهم يديروا ريجيم ويكملوها بهاد la tisane. ياخدوا كاس تيزانه à jeun صباح على الريق يشربوها هكا، تكوبي لهم l'appétit كاع في la journée même في الليل. وتنظموا bien sûr الغذاء نتاعكم، ديروا régime spécial مع sport، ولا العظيم غير تلحقوا la taille parfaite اللي راكم حابين توصلوا لها. Même الناس اللي راهم يديروا cavitation عندي ولا عند les instituts واحد اخرين، ننصحكم بهاد la tisane parce que صح نعرف الناس جربوها. C'est pour ça انا قبلت. نهضر لكم عليها هنايا في les stories ديالي. Le prix تاعها شحال؟ Le prix تاعها 3500، واللي يجيب اسمي انايا la livraison باطل كاع les ولايه. باش تكومونديو ابعثوا لها في الخاص les informations ديالكم وال quantité شحال تسحقوا. انا حنخلي لكم هنايا retour تاع cliente عندهم، شوفوا bien كيفاش كانت كيفاش ولات. Voilà، donc ننصحكم بهاد la tisane تاع Bio Magique، ودوك نطاقي لكم la page officielle ديالهم هنايا. حاجة واحدة اخرى البنات، روماركيتو بلي شعري تزقم وطوال وتعمر par rapport اللي كان، surtout هنا ال vide اللي كان عندي بعد ما ولدت وكل حاجه، grâce à filler تاع الشعر اللي مالفه نهضر لكم عليه ونخدم دائما به في الصالون ديالي، وراهو disponible عندنا. Même هادوما، bon، هادوما les extensions قطعتهم، بصح شعري او قريب قدهم في الطول. دوك تشوفوه، هاوليك شعري، هذا شعري وهدايا extensions. شوف ما كانش différence بيناتهم، شوفوا la différence. ما درتو برك على جال ال volume، هذا ما كان، parce que شعري خفيف وشعري طوال وزقم grâce à filler تاع شعر اللي مالفا نهضر لكم عليه تاع La Plus Belle Pro. Normalement تشفاو ال vide اللي كان عندي هنا، تشفاو ياك؟ ال filler تاع الشعر هو اللي يعاونني باش نطول شعري ونعالجو، حبس لي la chute، دار لي la brillance، عمر لي الفراغات، عاون لي شعري باش يصحاح ويطوال. وتاني même هادوك الشعرات الميتين، هادوك المحروقين اللي من تحت، هادوك عالجهم لي بلا ما قطعتو، رطابو وتزقمو، شغل عاود renforça لي الشعرة هذيك اللي كانت abîmée. Voilà، soit من الاخر شوفوا، لي حابة شعرها يقوى ويتعمر و même temps يتليسا ويطوال وتحبس له la chute وكل حاجه، ننصحكم ب soin capillaire filler، راهو disponible عندي. Parce que البنات كي تجيني وحده شعرها محروق ولا شعرها abîmé و même temps frisé ونفخ وكل حاجه، حابة soin capillaire اللي ليسيلها شعرها، impossible ندير لها kératine. Kératine تزيد تحرق لها شعرها، surtout هذاك المحروق اللي من تحت يدقدق يروح كاع فيها. كيراتين مليحة لوحده شعرها vraiment frisé ويكون naturel ومشي محروق، دير لها lissage. Mais وحده اللي مخلطه في شعرها و abîmé ومريض وكل حاجه، اذا كان قاوي و سما هي المهم تعالجو، ندير لها بروتين، وإلا كان فيه بزاف مشاكل ندير لها filler اللي فيه كل حاجه، فيه البوتوكس، ال kératine، protéine، كلش، les vitamines، فيه كل حاجة ال filler. Voilà، هكا باش تعرفوا، ماشي نتوما ديسيديو انني حابة ندير filler، بالك نتيا ما يخرج عليك filler، بالك نتيا كي حابة ديري كيراتين. نقولوا لك واش من ال filler، واش من ال soin capillaire اللي يلزم لك، اللي يلزم للشعر ديالك. وعندنا deux modèles تاع ال filler، وعندي بزاف les produits دخلوني جدد هاد la semaine، ان شاء الله نهضر لكم عليهم. كل مرة نهضر لكم على حاجة هكا باش تكونوا تعرفوا واش عندنا كامل. Même CCRP عندنا، كومونديت l'original، جابوه لي من البرازيل، مازال برك ما راحتش نجيبو parce que هو يدور بزاف بزاف ال contrefaçon. Même كاين des salons مساكن ما يعرفوش بلي contrefaçon، يروحوا يشروه بال prix تاع l'original، ومن بعد ال cliente ما تلقى فيه حتى résultat، تقولها هذيك الحفافه عيانه، داك CCRP ما درنا والو. Non، كاينه بزاف contrefaçon راهو يدور في ال filler، après نهضر لكم عليها. و CCRP la préférence باش تجيك résultat parfaite، résultat اللي راكي انت تحوسي عليها، لازم ديري ال coloration تاعك من ولا ديري كيما نقولوا البالياج تاعك ولا les mèches تاعك من تغسلي من ديري soin تاعك من sur place. ما بيد راهي الشعرة abîmée، ما بيد راهي الشعرة عيانه، لازم انتيا تروحي تعالجيها وتمدي لها des soins اللي يعاودوا يقويوها، parce que تعبت هذيك الشعرة من ال produit، من décoloration et cetera. CCRP la préférence، la première séance تندار sur place après ال coloration ولا décoloration.